لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وإليه المصير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. الله ملك الحمد، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. الله ملك الحمد، اللهم يا ربي لك الحمد ولك الشكر حتى ترضى، ولك الحمد ولك الشكر إذا رضيت، ولك الحمد ولك الشكر بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم بالعالمين، إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم يا ربي لك توجهنا وبك اعتصمنا، اللهم يا ربي اكفينا ما اهمنا وما لا نهتم به، اللهم يا ربي زودنا التقوى واغفر لنا ذنوبنا، اللهم يا ربي قوي ايماننا، اللهم يا ربي قوي ايماننا، اللهم يا ربي احفظنا في اسلامنا، اللهم يا ربي احفظنا في ايماننا، اللهم يا ربي ارزقنا مقام الاحسان، اللهم يا ربي اجعلنا من التائهين في مقام الإحسان يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم يا رب ارحمنا بالمرحوم فينا، اللهم يا رب ارحمنا بالمرحوم فينا، اللهم يا رب اشفع فينا خيارنا، اللهم يا رب اشفع فينا خيارنا، اللهم يا رب ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم يا رب اهدنا واهدي أولادنا، اللهم يا رب اهدي واهدي أزواجنا، اللهم يا رب اهدنا واهدي بناتنا، اللهم يا رب اهدنا واهدي شباب المسلمين أجمعين، اللهم يا رب اهدنا واهدي أولاد المسلمين أجمعين يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم يا رب لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم يا رب لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم يا رب أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا رب جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم يا رب اهدنا فيمن هديت، وعافينا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وأكفنا وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت. تبارك ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جناتك، ومن اليقين ما تهون به علينا وصغائر الدنيا. اللهم يا رب امتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعلهم الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا اجعل
اجعل مصيبتنا في ديننا ولا اجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا ارحم الراحمين ويا رجاء السائلين ويا امان الخائفين ارحمنا برحمتك الواسعه انت ارحم الراحمين يا رب العالمين اللهم يرب اجعل فيه البركه اللهم يرب احفظه ورعاه يا رب العالمين اللهم يرب اسقه العافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره اللهم يرب اجعل بركه في صحته واجعل بركه في عمره واجعل بركه في اولاده واجعل بركه في اخوانه واجعل بركه في فقرائه واجعل بركه في اتباعه اللهم يرب اجعل بركه في الجميع في جهه النبي الشافع اللهم يرب اجعل بركه في الجميع في جهه النبي الشافع اللهم يا رب جازي احسن الجزاء اللهم يا رب جازي خير الجزاء اللهم يا رب فقهه اللهم يا رب اجعل بركه في عبادته اللهم يا رب اجعل بركه في عبادته اللهم يا رب اجعل بركه في تحركته وسكنته يا ارحم الراحمين ويا رب العالمين الفقراء جميعا اللهم يا رب اجعل فيكم البركه اللهم يا رب اجعل فيكم البركه اللهم يا رب اجعل اجتماعنا على الله وافتراءكم على الله اللهم يا رب اجعلنا من المتحدين في الله اللهم يا رب اجعلنا من المتزاورين في الله اللهم يا رب اجعلنا من المتزاورين في الله اللهم يا رب اجعلنا من الذاكرين اللهم يا رب احينا ذاكرين وامتنا ذاكرين واحشرنا في زمرة الذاكرين وابعثنا ذاكرين حتى نلقاك يا الله ونحن ذاكرين اللهم يا رب لا تفطر لساننا ولي عن ذكرك وشكرك وحسن عبادتي اللهم يا رب لا تفطر لساننا عن ذكرك وشكرك وحسن عبادتي اللهم يا رب اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتي اللهم يا رب اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتي اللهم يا رب ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء يا رب العالمين اللهم يا رب لا تدع في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا كربا الا فرجته ولا ذنبا الا غفرته ولا عاصيا الا هديته ولا مريضا الا شفيته ولا ميتا الا رحمته ولا مسجونا الا سرحته ولا مسجونا الا سرحته ولا سائح الا رضته الى اهله سالما غانما يا رب العالمين اللهم يا رب لحوائج المحتاجين اللهم يا رب لحوائج المحتاجين اللهم يا رب شافي مرضانا اللهم يا رب شافينا ظاهرا وباطنا اللهم يا رب شافينا ظاهرا وباطنا اللهم يا رب طهر قلوبنا من الغيار والاحداث كما طهرت الثوب الابيض من الدنس اللهم يا رب املئ قلوبنا بمحبتك ومحبه رسولك ومحبه اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومحبه اوليائك الصالحين ومحبه المؤمنين اجمعين يا ارحم الراحمين ويا رب العالمين اللهم يا رب ارحمنا بالمرحوم فينا اللهم يا رب ارحمنا جميعا اللهم يا رب اهدنا جميعا اللهم يا رب احفظنا جميعا اللهم يا رب احفظنا جميعا اللهم يا رب احفظ الجميع بجهه النبي الشافع المسلمين جميعا اللهم يا رب اقضي حوائجهم اللهم يا رب اجمع كلمتهم على لا اله الا الله محمد رسول الله اللهم يا رب انصر من نصر الدين واخذ من خذلان المسلمين اللهم يا رب انصر من نصر الدين واخذ من خذلان المسلمين يا ارحم الراحمين ويا رب العالمين اللهم يربط فينا الفتن اللهم يربط فينا الفتن اللهم يربط فينا الفتن من دول المسلمين ومن دول العرب وفي انحاء العالم جميعا يا رب العالمين اللهم يربط فينا الفتن يا ارحم الراحمين ويا رجاء السائلين ويا امن الخائفين ارحمنا برحمتك الواسعه انت ارحم الراحمين يا رب العالمين هم ولي الصدقه اللهم يجعل فيهم البركه اللهم يجعل فيهم البركه اللهم يجعل الصدقه صدقه مقبوله اللهم يا رب اجعلها في ميزان القبول اللهم يا رب اجعلها في ميزان الحسنات اللهم يا رب اجعلها في ميزان الحسنات اللهم يا رب اكتب بها الحسنات وامحي بها السيئات وارفع بها الدرجات يا رب العالمين اللهم يا رب اجعلها نور للاحياء واجعلها رحمه للاموات يا رب العالمين اللهم يا رب نور حالهم ولي الصدقه اللهم يا رب نور حالهم اللهم يرجع فيهم البركه اللهم يرجع فيهم البركه العريسين اللهم يرجع
فيهم البركة. أمين. اللهم يا رب ألف بين قلوبهم. أمين. اللهم يا رب ألف بين قلوبهم. أمين. اللهم يا رب اجعل بركة في الوالدين ديالهم. أمين. وعن مولا العروس اللهم يا رب اجعل بركة في الوالدين ديالها. أمين. اجعل بركة في الإخوان ديالها. أمين. اجعل بركة في الأخوات ديالها. أمين. اجعل بركة في الأسرة ديالها. أمين. اجعل بركة في العريس ديالها. أمين. اجعل بركة في أهل العريس. أمين. اللهم يا رب اجعل بركة في الجميع. بجاه النبي الشافع. أمين. يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. أمين. اللهم يا رب بارك لهم. اللهم يا رب بارك لهم. أمين. وبارك عليهم. أمين. وبارك فيهم يا رب العالمين. اللهم يا رب بارك لهم. أمين. وبارك عليهم. أمين. وبارك فيهم يا رب العالمين. أمين. اللهم يا رب ارزقهم ذرية طيبة. أمين. اللهم يا رب ارزقهم ذرية صالحة. أمين. اللهم يا رب ارزقهم ذرية صالحة. أمين. اللهم يا رب ارزقهم ذرية صالحة. أمين. تعبد الله وتطرد الشيطان. أمين. اللهم يا رب ارزقهم نبة حسنة. أمين. اللهم يا رب ارزقهم نبة حسنة. أمين. اللهم يا رب اجعلهم إخوان على صراط متقابلين. اللهم يا رب اجعل إخواننا إخوان على صراط متقابلين. اللهم يا رب ألف بين قلوبهم. اللهم يا رب ألف بين قلوبهم. اللهم يا رب ألف بين قلوبهم. والمولين والمولين سيدي عبد الصمد. اللهم يا رب اجعل فيه البركة. واجعل البركة في أولادي. واجعل البركة في بناتي. واجعل البركة في أهلي. واجعل البركة في صحتي. واجعل البركة في عمري. اللهم يا رب اجعل البركة في الجميع. بجاه النبي الشافع. الوالدين ديالو والوالدين ديالنا جميعا. والوالدين ديال الفقراء جميعا. والوالدين ديال المسلمين جميعا. اللهم يا رب ارحمهم. اللهم يا رب ارحمهم برحمتك الواسعة. أنت أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب اكرم نزلهم. اللهم يا رب اكرم نزلهم. واسع مدخلهم. اللهم يا رب ارحمهم برحمتك الواسعة. اللهم يا رب ارحمهم برحمتك الواسعة. أنت أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب ارزقهم نور في قبورهم. اللهم يا رب ارزقهم نور في قبورهم. اللهم يا رب ارزقهم نور من فوقه ونور من تحته ونور عن يمينه ونور عن شمائله ونور عند لقاء ربه. اللهم يا رب احشرهم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم يا رب ارحم الجميع بجاه النبي الشافع. اللهم يا رب وفق الجميع بجاه النبي الشافع. الحاضرين جميعا اللهم يا رب اقضي حوائجهم. الفقراء اللي جاوا من برا جاوا عندنا ضياف. اللهم يا رب اكرمهم. اللهم يا رب احفظهم. اللهم يا رب اجعل فيهم البركه. اللهم يا رب اقضي حوائجهم. اللهم يا رب اقضي حوائجهم. اللهم يا رب افتح علينا وعليهم فتح مبينا. اللهم يا رب افتح علينا وعليهم فتح مبينا. اللهم يا رب افتح علينا وعليهم فتح مبينا. يا ارحم الراحمين ويا رب العالمين. محمد السادس أمير البلاد محمد السادس. اللهم يا رب انصره. اللهم يا رب انصره. اللهم يا رب يعينه. اللهم يا رب يحفظه. اللهم يا رب اجعل فيه البركة. اللهم يا رب اجعل فيه البركة. اللهم يا رب اقر عينه بولي عهده. اللهم يا رب اقر عينه بولي عهده. اللهم يا رب اجعل البركة في أسرته. اللهم يا رب اجعل البركة في أسرته. اللهم يا رب ارزقه بطانة صالحة تعينه على خدمة البلاد. أمين. وعلى خدمة المسلمين. أمين. وعلى خدمة المغاربة. أمين. اللهم يا رب اجعل فيه البركة. أمين. اللهم يا رب اجعل البركة في تحركته وسكنته. اللهم يا رب اجعل البركة في حضره. أمين. وفي غيابه يا رب العالمين. أمين. اللهم يا رب اجعل البركة في حضره وفي سفره يا رب العالمين. أمين. اللهم يا رب وفقه. أمين. اللهم يا رب يعينه. أمين. اللهم يا رب انصر من نصر الدين. أمين. وأخذ من خذل المسلمين. أمين. يا أرحم الراحمين. أمين. ويا رب العالمين. أمين. اللهم يا رب انصر وارحم جميع من قال لا إله إلا الله. أمين. محمد رسول الله. أمين. اللهم يا رب ارحم جميع من قال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم يا رب ارحمهم وارحمنا معهم. يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم يا رب انصر السلطان وهد الأوطان ونجي بلاد المغرب من الفتن. اللهم يا رب انجي بلاد المغرب من الفتن. اللهم يا رب انجي بلاد المغرب من الفتن. يا أرحم الراحمين ويا رجاء السائلين ويا أمان الخائفين. ارحمنا برحمتك الواسعة. أنت أرحم الراحمين يا رب العالمين. ولي الصدقة. اللهم يا رب اجعل كل حبة طعام بألف حسنة. اللهم يا رب اجعل كل شربة ماء بألف حسنة. اللهم يا رب اكتب بها الحسنات وامحي بها السيئات وارفع بها الدرجات يا رب العالمين. اللهم يا رب تقبل منهم هذه الصدقة. اللهم يا رب تقبل منهم هذه الصدقة. اللهم يا رب اجعل ثواب ما قرناه وما دعوناه وما تلوناه. اللهم يا
يرجعوا في صحيفة والدي ديالو، اللهم يرجعوا في صحيفة والدي ديالو، اللهم يرحمهم، اللهم يرحمهم وارحمنا معهم يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. والخدمة بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.